المهم الاخوان، انا قررت اليوم انني غادي نرجع القناة ديالي قناة ديال الشعب. فبذلك اي واحد عنده شي قصة موسخه، دار شي جريمة توزوها شي 60 واحد ولا 17 واحد، دارت شي كارثة مشحال هادي وبغات تطلع تعاودها لينا، مرحبا. حيت كيف يعقل عندنا قنوات الكترونية ديال الصرف الصحي كتدخل الملايين على ظهر الموسخين والموسخات، ملي كتطلعهم يبارطاجيو معنا القصص ديالهم والوسخ ديالهم، وحنا جالسين كنتفرجوا ما كنديروا حتى شي حاجة. حنا غير كنتفرجوا وهما كيدخلوا الفلوس على ظهرنا حنا. وانا مالي غنبقى نحرق في دمي ونطلع كل مرة react على شي قناة جابت شي موسخه تبارطاجي معنا القصة ديالها الموسخه وما كندير والو. فبذلك الاخوان، انا قررت اليوم غنرجع هاد القناة قناة الشعب. اي واحد عنده شي قصة موسخه، الا ما كانتش موسخه بلا ما تجي عندي، يطلع يبارطاجيها معايا، نجيو عنده نصورو معاه ونطلعو نبارطاجيو وكاملين نعيشو كما عايشين هما حتى حنا نعيشو حنايا. ومرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع.